هالتلاتة. وعدوني رح نبقى سوا. ده عمرك 65، يعني بعد ما خلصت خدمة العالم. رد على المي تيملي يا را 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 را. حطوا شيء على الشاشة انه فاتوا. غني مع غسان تلاتة بعد الأخبار على الجديد.